بديت 2006 2007، شغل entraînement غير عشوائي هذاك تاع المراهقة كيما نقول. شي 2013 وليه الى يومنا هذا تما وليت athlète direct. مع الوقت تما ما غاديش دير forme direct من الاولى، تما خاصك صوالح. قال لك واحد يحتك ب les athlètes كاش ما يديفلوبي شويه، يتعلم. شي الحاجة الاولى اللي تعلمتها كيما نقولوا هذا في هذا ال domaine، الحاجة الاولى اللي ديرها انك تكون تعرف تتريني. خاص la récupération، هذوك من بعد ساهلين. ما كانش كاين غير barre، haltères، les pompes، la barre fixe، entraînement تاع بكري. MyFitness بدلت ال sport، شنو نقول لك؟ 180 شغل درجة. زادت ديفلوبات بزاف كاع. كيما دروك ما تسحقاش correction تاع entraînement، غادي تريح في appareil هي من دارت فوق لك. هي تكوريجيك. ثم العضلة لا كانت صغيرة ولا كانت شغل عوجه ولا ما على بالش، كيما شغل تكوريجيك في اي حاجه. تبقى لك في la charge، مع الوقت تبدا ديفلوبي في la charge تاعك، ال muscle تاعك يديفلوبي. تسمى matériel MyFitness غادي تتريني.